هاي بارك ما شاء الله. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. الزول good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. حراش اليوم ريحوا معنا دوك ندخلوا للسوق ونشوفوا واش كاين تما، ما تزابيوش. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. هما لاباس خويا؟ خويا سخانه، شتاء، تبروري، الريح، ربيع، خريف، رانا هنا ان شاء الله نجيب لكم اخبار طيور الزينة. مرحبا بكم. اللي ما راهش abonné ي abonner يعبز كاع الطفال اللي يتعبزوا كيما قالوا لك. بزط تلقاها بزطها. فرتحه طايره بس كبس مال ديك يا اخي. ابينو المقنينه شحال ساوم خويا؟ عطاوني 500,000. عطاولك 500,000 ما شاء الله. الله يبارك. عندها قريب 3 سنين. عندها قريب 3 سنين. كاين سلعه من تحت، ورينا شوف واش كاين. كاين هدايا، كاين مال هذا زايد كاجا، تاع كاجا هذا الله يبارك بالباكا ما شاء الله. 2021 وقيله. عنده برك صباع كي داروا له لابا، عنده اعاقه في رجلو. عنده اعاقه الله يبارك. واش كاين تحت؟ كاين هذه سيده كاجا ثاني مال. فماله تاع كاجا هذه بالباكا 2021 23 هذه 22 صح. الله يا ربي الله يبارك ما شاء الله. ميلي مال garantie الله يبارك. 35 يوم وراه كازوي ما شاء الله. ميلي تاع السوره تاع بلادنا مع femelle ايزابيل ما شاء الله. خرج ايزابيل ما شاء الله الله يبارك. هذا النيشي الاول، deuxième نيشي الله يبارك. اخر خويا العزيز، اخر خويا العزيز. toujours عند عمكم اسماعيل، طرف فنزويلا كلاسيك. شحال كوبلا؟ هذه 32 كوبلا راهم واجدين في زوج. الله يبارك. في زوج كوبلات راهم واجدين. زوج كوبلات. هاهم الفروخه تاع واحد. 32 الكوبلات. 32,000 دينار جزائري ال couple. طرف فنزويلا كلاسيك الله يبارك. كاين الفرق، ديالو. فروخهم تو يسقطوا كل حاجة. في السقاطه يعني شوف فيهم. الله يبارك ما شاء الله. شحال هو الفرخ تاع الطارة عمي اسماعيل؟ يدير 11,000 حبه. يدير 11,000 دينار جزائري. الله يبارك. 22 الكوبله. 22,000 دينار جزائري الكوبله. ما شاء الله. هاو في السقاط، كاين اللي يحمر وكاين اللي راه. باقي خويا سلعة ordinaire نقية ما شاء الله. سلعة ordinaire épis نقية ما شاء الله. فيها ال orange وفيها ال jaune. على كل حال orange مباتي هكذا. الله يبارك ما شاء الله. الله يبارك. شحال السومه هنا خويا؟ 150 الحبة. يا 150,000 الحبة. الله يبارك. رقم الهاتف عنده خويا؟ لا ما كاش رقم الهاتف. اتصل بالسوق. جيت من شراقه انت ثاني؟ باب الواد الشهداء. بارك الله فيك خويا. تحياتنا للناس باب الواد. الله يبارك. ما شاء الله. اللهم صل على النبي. بكروازي هذا عنده كاجا، هذا عنده عامين. 15 مدريسي خو. مدريسي ما شاء الله. مراد هذا طالع فرخ. طالع فرخ. الله يبارك. عنده عامين طالع فرخ. وفيه ضربه تاع مقنينه. الله يبارك. هذه هي مقنينه بالتلفاجه. دوك نشوفوها دقيقة سامحني ما شاء الله. نشوف خليفة المقنين قبل. طيب شحال سموك فيه هذا؟ ما سموناش فيه هذا. شحال يدير؟ هذا له 250. 250 باقي. باقي نشتو. السلام عليكم. perruche à collier هندية. mutation. هندية هذه مش غلط. في ال bleu. mutation أزرق. الله يبارك. كوبلا. la femelle 2018 وال mâle 2021. هذه الأنثى وهذا الذكر. calme الله يبارك. ان شاء الله. وتاع خدمة ان شاء الله. شحال يدير couple هكذا خو؟ مازال ما سوماش، داير لهم انا على ربي 8. 8 ملايين على ربي. ما شاء الله. كل شاري ما كاش مشكل. إيريش اكولي هنديه، ببغاء الدرة هذايا. الدرة. الدرة الهندية هكذا خاوتي. مرحبا دائما من سوق الببغاء ال perruche هوغو ما شاء الله. 350 ال couple او 80، نسيت، حبيت انا قلت نقصت ماشي parce que السوق راه هابط ارض ارض او ارض ارض او غير يزيد يهبط كل جمعه. 380 الف couple هوغو، مستوى شباب على كل حال ما شاء الله. او ليك لي يعرف البابيون راهو طالع شباب، ها ورده منا ورده من هيك ما شاء الله. هاوليك الورده هاي اللي كيفاش خاوتي، هاوليك خاوتي اللي حب ينخرط في جمعية وعنده élevage، هاوليك خاوتي الله يبارك. شحال قلنا؟ 380 الف صح. هنا عندنا اليمام الماسي، اليمام الماسي ما شاء الله. وهذه اليمامة البيضاء دقه الروح، اليمامة البيضاء دقه الروح الله يبارك ما شاء الله. شحال يدير قلنا اليوم هذا؟ داير 550 الماسي وريحه الروح 380. 550 الف couple الماسيه، ريحه الروح 380. 380 الف couple بيضاء. مرحبا بكم. صور ال ordinaire سوق الكناري، toujours canari ordinaire الله يبارك، اقوى سلالة في العالم. 80000. 80000 وارخص سلالة في العالم الله يبارك. اروح باش نحسب البنت برك حاجة. شنو؟ قول لي. عقبني انا وياك. لا عقبني انا وياك. ما نروحش. سي بنت. مرحبا بكم خاوتي. الله يحفظك. واش خويا لاباس؟ راكم في الصفحة الاولى تاع الكناري. الله يبارك ما شاء الله. على بالي حسب الفرحة ديالو والضحكه هذه يا خويا ثاني ولا غير نبغيوهم في الله. الله يبارك. قلت لي ال jaune هدايا كاع 80000. numéro téléphone كاين؟ ما كاش numéro خونا، اتصل بالسوق. الجملة كاين. يا خلاص اللي حاب يجمل ينوض بكري ويجي الحراش او يقول 80000. مرحبا بكم. السلام عليكم. المغني الافريقي والموزمبيقي الله يبارك. 300000 الحبة هكذا خونا، 300 الحبة ما شاء الله. المذبوح finch وال amarone، amarone du Sénégal. هاوليك amarone، هذا هو ال amarone du Sénégal اللي كاين في تمراست. المذبوح finch، ها هو المذبوح finch. هنا كاع سلعه 300 هكذا، كاع 300 سلعه. ال amarone 200000 والمذبوح 300 ال couple، وال amarone 200000 ال couple. غير السلام موزمبيق في 300000. كيف كيف اللي يسحق طيور هذه جملة يتصل بيا عبر الصفحة ميسنجر تاع الصفحة، اتصلوا بيا اللي يسحق سلام موزمبيق ولا ال chanteur d'Afrique ولا ال amarone سينيغال. كاينه سلعه بسومه معقولة اللي حب يخدم. وهذا رسالة موجهة لاصحاب المحلات. مرحبا بكم والسلام عليكم. ما شاء الله. هذا وين جا خويا؟ السلام عليكم. السلام عليكم. major émou هكذا. نعم. الله يبارك ما شاء الله. باك 2022 راه في سقاط. باك 2022 راهو في سقاط major émou. قول لي شحال السومه تاعو هذا؟ داير له 5 ان شاء الله. 5 ملايين ان شاء الله. لا خادم déjà من قبل؟ لا jamais jamais ما خدم. الله يبارك فيه الويط. المهم الشاري يتصل. اليويو السينيغالي شحال عنده cage هذا؟ صح وليدي، شحال عنده cage؟ الله يبارك. femelle هادية؟ femelle. علاش حطيت لك البيض؟ كيفاش عرفت باللي femelle؟ الله يبارك. بالك بالخبرة. صح. خير. شحال دارت هاد ال femelle؟ راك تقول femelle 700,000، 700,000 بها بال cage. هاي اللي cage، هاي بارك. عندك ال perruche، شحال ال ordinaire؟ 140,000 couple هكذا ordinaire، الله يبارك. الحبشي، كاين ال fischer هنا، انا جيت نشوف ال fischer 450,000 زوج adulte، هادوما 450,000 في زوج، الله يبارك ما شاء الله. حتخلينا رقم الهاتف تاعك. عندك الماسي، عندك ال mandarin. Mandarin شحال راهو؟ هذا 40,000 وهذا 50,000، الله يبارك. رقم الهاتف ما كاش، اتصل بالسوق. Calopsitte albino ما شاء الله. قلنا calopsitte albino 600 700، وكاين تسمى واحد 600، واحد 700، واحد 550 هكذا، اللي مفرطس شوية بزاف. قمله هذيك خاوتي برك، ماشي عته تاع الريش ولا هذه، غير قمله برك، يدي واحد ينقي شوية، الله يبارك. وليكا قلنا عندك الحبشي 250,000، والاخر اللي خارج مع اللوتينو والحبشي. السلام عليكم، صباح الخير. المدريسي، سوق الببغاء المدريسي، الله يبارك ما شاء الله. خويا كيما العادة مزهيها، perruche، calopsitte، fischer ما عندكش اليوم؟ لا rosé لا fischer، كاين calopsitte وكاين perruche، الله يبارك ما شاء الله. Perruche صغير ثاني les jeunes، الله يبارك. شحال راه يدير perruche هكذا ال jeune؟ كاين 150، كاين 200. 150,000 العادي و200,000 les yeux rouges albino، الله يبارك ما شاء الله. وال calopsitte albino lutino؟ Lutino 650. 650,000 lutino، وهذا ال jaune؟ 600,000، الله يبارك ما شاء الله. سلعه قلت لي البينو هنايا. Albino les porteurs. الله يبارك. صباح خير، لاباس خويا؟ سلعه البينو ما شاء الله. شحال يدير البينو عند خويا؟ 1800، 18,000 دينار جزائري، الله يبارك. وكاين porteur هكذا؟ كاين deux porteurs، trois porteurs، كاين في ال dominant yeux rouges. Dominant yeux rouges، وكاين ثلاثة les porteurs. Dominant yeux rouges شحال راه يدير؟ 750. 750. خويا لاباس؟ صباح الخير. مقنين تاع cage toujours مع المقانن. لاباس الحمد لله والله. الله يبارك. شحال راهو قلت لنا؟ 900,000، 900,000. سجنه ولا cage هذا عمي؟ Cage. Cage، الله يبارك ما شاء الله. 900,000، bonne santé، الله يبارك. Numéro التليفون عنده؟ ما كاش. خويا عبد الكريم ناس بن مهيدي، numéro التليفون ما كاش، اتصل بالسوق. داود عمر. بارك الله فيك. وين السلاح حبيبي؟ يونس اروح اروح. او تخلوا الشك، يونس عنده واحد bavette. والو ما كان والو. شحال راهي امين السلاح شباب اليوم؟ انا هنا المعلم. او هنا المعلم. راهم les jeunes صاحبي. 900,000 في ال mâle. شحال عندهم هذوك cage؟ سمح لي، سامحوني، الله يبارك. سلعة امين في الحراش، شحال راهي قلنا؟ 900,000 ما شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. باو هذا حبيبي؟ لا طاوس تقسيمه هذا. تقسيمه هذا. نعم، ابوه بولاد وعامل. الله يبارك. باو تقسيمه هكذا. الله يبارك. كاين نص كاين هذا الروما بال poule. هذايا الروما مع ال poule. مع ال pigeon poule. لا poule. مع ال poule. Poule direct ماشي pigeon poule. لا صحيح. هذو الفراخ تاع الباو تقسيمه، الله يبارك ما شاء الله. شحال يدير هكذا خونا الباو couple هكذا؟ سومو 300. سومو 300 بهم بفراخهم. الله يبارك. وهذا ال poule مع الروما مازال ما سوم. الله يبارك. راني جاي. الله يبارك. Femelle satinette. هذه couple تاع gonfleur. Couple آه. الله يبارك. شحال راهو يدير gonfleur هكذا couple؟ يديروا 700. 700,000، الله يبارك. هذه couple. هذه ثاني couple، الله يبارك، 700,000، 7000 دينار جزائري، ما شاء الله. الجمعة اللي فاتت 200,000. هذا نرويج يا اخي. هذا نرويج في عمره 6 شهور. نرويج 6 شهور، الله يبارك، ما شاء الله. 2023 هذا عطاوني 150. زاجل. هادو زاجل وعندي femelle satinette. هاي معاهم وحده satinette bon. Satinette. الله Femelle. يبارك. زاجل. وهذوك deux femelles. Gonfleur ولا قرقيرو هذا؟ هذا قرقيرو، هذا قرقيرو، وهذا gonfleur. قرقيرو قرقيرو، الله يبارك. شحال راه يدير قرقيرو؟ مازال ما ساوموناش. مازال ما سوموش. هذا كان سوق المقنين اليوم، يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. المرة الجاية إن شاء الله سوق جديد، vlog جديد. دمتم في رعاية الله.